من الأخطاء الشائعة أيضا في الصلاة الخطأ الثالث مسابقة الإمام. وطريقة ذلك المسابقة أن يكبر الإمام فيسبق المأموم الإمام عند الركوع أو عند السجود، وهذا فعل ليس صحيح، بل الصحيح على الإمام حينما يكبر على المأمومين أن يركعوا بالتساوي حتى يكون تابعين إلى الإمام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار؟ فبذلك على المسلم ألا يسبق الإمام حتى لا تبدل رأسه رأس حمار.